السلام الخوت الخواتات الميمات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كلشي مزيان بخير وعلى خير. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يلقاكم بخير وعلى خير وبصحه جيدة. والمتتبعات الغزالات ديالي اللي خطاكم عليا، والبنات الجداد والقدام، دائما تنقول لكم مرحبا والف مرحبا عندي في القناة. والا عجبتكم القناة ديروا لي لايك واشتراك وتعليق زوين فضلا وليس امرا ليصلكم الجديد. نبداو كلامنا في الصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. واليوم ان شاء الله البنات غادي نشارك معكم العمرة الثالثة ان شاء الله والسفر ديالي للمملكة المغربية. وهنايا اول حاجة بديت بها هي هذه الجولة هذه في هذا ال couloir ديال الفندق اللي جلسنا فيه. صافي حنايا هنايا في الطبقة 11 غادي نهبطوا في l'ascenseur باش غادي نبداو النهار ديالنا. البنات فقنا ثاني مع الصباح كيف العادة وفطرنا وقادينا داكشي اللي خاصنا. صافي لبسنا حويجاتنا وغادي نهبطوا ان شاء الله باش نبداو العمرة ديالنا. غادي نهبطوا باش غناخذوا طاكسي وغادي نمشيو ان شاء الله. هنايا البنات راه كديروا العمرة الاولى الثانية الثالثة، داكشي علاش ما قديتو. تقدري ديري عمره لامك لباك اي واحد ميت عندك الله يقبل ليك. المهم فاش كتمشي للمسجد ديال ام المؤمنين كتصلي جوج ركعات وكتلبي كتنوي العمرة لما بغيتي ديريها. صافي هادشي اللي كاين. هنا شاركت معكم الفندق من برا. الفندق اللي نزلنا فيه البنات هو سنود الريان في شارع اجياد قريبه البنات الحرم المكي، راه كاينه غير هبطه وحده اللي كاينه. صافي خدينا طاكسي وغادي نشدو الطريق ان شاء الله. هو هذا الطاكسي، الطاكسيات موجودين عندهم ما شاء الله. وصلنا للمسجد ام المؤمنين السيدة عائشة رضي الله عنها، صلينا جوج ركعات ولبينا صافي وخرجنا باش غادي نرجعوا بحالنا. الله يقبل منا يا سيدي ربي الكريم، والله يرحم لكم الاموات ديالكم كاملين، اموات المسلمين والمسلمات، والله يرحم لكم والديكم اللي متوفين ليهم، اللي متوفين ليه والديه، واللي باقين حيين او عايشين على قيد الحياة، الله يطول لهم في عمرهم ويديروا لهم الحج ويديروا لهم العمرة ويديروا لهم كاع داكشي اللي كيتمناوه يا سيدي ربي الكريم. صافي البنات غنرجعوا في الطاكسي. فاش جينا كيحطنا حتى كندخلوا نصليو وكنقضيو كاع داكشي اللي خاصنا وكنلبيو، وكيرجعنا حتى الحرم المكي. هادشي اللي كاين. غادي نشارك معكم الطريق اللي جابنا منها، غادي يردنا منها، وغادي نجاوب واحد المتتبعه قالت لي اختي الطاكسيات بشحال ملي كتشدوا الطاكسي بشحال كتاخذوه. البنات كاينين الطاكسيات كيهزوا كياخذوا البلايص بزاف، بحال الطاكسيات البيضاء اللي عندنا هنا في كازا 5 ريال البلاصة، وحنايا كناخذوا طاكسي كيهزنا من الباب، كنتساواو معاه من الاول من الباب كيدينا حتى كنصليو جوج ركعات، كيتسنانا كيستاسيوني، نصليو ونلبيو وكنخرجوا كيرجعنا حتى الحرم المكي. كنعطيو 20 ريال، 5 ريال سعودية الا مشيتو مجموعين، و20 ريال سعودية الا مشيتو بوحدكم وبغيتو يتسناكم. صافي اختي انا جاوبتك على هذا السؤال هذا. وهنايا البنات باش كتعجبك مكة كلها جبال ومناظر زوينة البنات، والبنايات ما شاء الله كل بلاصة كتلقاي فيها عمارة كبيرة فيها الايطاج بزاف. صافي هنايا راه وصلنا للزم حدا الفندق، هو هذا سنود الريان، وغادي نهبطوا عي واحد الهبيطه البنات غير قريبه في الطاكسي ولا في الحافلة، ما كنديروش حتى 5 دقائق. ها هي حيت جات في العقبة البنات كتجي صعيبة في الطلعة. صافي هادشي اللي كاين. هنا اول حاجة كندخلوا لمكة، كتدخلوا من الباب ديال الملك فهد، كتدخلي برجلك اليمنى وكتقولي الدعاء ديال المسجد، بسم الله اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي باب رحمتك. صافي كتدخلي كتوصلي للحجر الاسود، كتكبري الله اكبر الله اكبر الله اكبر غير واحد شوية، وكتقولي ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخرة حسنه وقنا عذاب النار، وكتبقاي تدعي مع اي واحد بغيتيه بالخير من طبيعة الحال، وكتدعي مع اي واحد بالرحمة بالمغفرة، تستغفري اي حاجة فيها الذكر ديال الله، وكتعاودي الطوفي الثانية والثالثة والرابعة كيف ما القاعدة حتى كتكملي 7. هنا البنات دخلنا الصفا والمروة، هاد البلاصة هادي راه كيهرولوا فيها البنات الرجال، دائما تيهرولوا فيها الرجال. ملي كتدخلي للصفا والمروة في الاول ديالها كتقابلي مع مكة، كتبقى على يدك اليمنى حتى كتشوفيها كاملة، وكتقولي الايه اللي كنبداو بها الصفا والمروه. كتقولي بسم الله الرحمن الرحيم، ان الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج بيت الله او اعتمر فلا جناح عليه ان يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فان الله شاكر عليم. الله اكبر الله اكبر الله اكبر، لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا اله الا الله وحده انجز وعده ونصر عبده وهزم الاحزاب وحده. صافي، وكتكملي الصفا حتى البداية ديال المروة قبل ما كدوري ثاني كتبداي الله اكبر الله اكبر الله اكبر، لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا اله الا الله وحده انجز وعده ونصر عبده وهزم الاحزاب وحده. كتكملي 7 الدورات ديالك، كتقصي من الشعر ديالك. صافي، انت ساليتي العمرة. هنايا البنات دخلنا المسجد باش غادي نصليو، بقينا عرفتي الشتا ما شاء الله داك النهار كيفاش داز ديك العشية ما نقولش لكم. الناس برا ما لقاوش فين يصليو، صافي الماء ولا غادي كتير بزاف، كلشي دخل للجامع. هنايا راه في المسجد وكنطلو والناس كتصور عرفتي الشتا وكيطوفوا الناس واحد المنظر سبحان الله. لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. صافي، صورت هنايا هاد المقتطفات هادو ومشينا كلينا. هنايا خدينا المساند الرسمي الروز والحوت وخدينا بيتزا بالحوت وبيتزا غير بالجبن. كلينا داكشي اللي قسم الله، وضروري ضروري الروز والعيش. انا البنات طراو ليا حكايات، انا غنعاودهم لكم هنايا في الفيديو، في وسط الفيديو شنو طرا ليا في الماكلة. المهم بيتزا شوية كتحسي براسك راك كتاكلي، كنحاول باش كنقرب الماكلة اللي كنبغي. صافي، ملي سالينا ثاني ضربنا دوره في البرج، دخلنا عند هاد مول العبايات هذا البنات، تقدينا من عنده كلشي يومين وحنا كنجيو عنده كنساليو وكنطرقوه. تقدينا العبايات ديال النساء وديال الرجال كاملين. المهم كاع داكشي اللي احتاجيناه ما بقيتش كندور بزاف. صافي، وهنايا غادي نشارك معكم هاد الماكلة هادي البنات. هنايا تغدينا بها في واحد النهار من النهارات هي وسجلتها. هنا لقينا المرقه باللحم، قلت الله لقيت اللحيمه طيبين على شكل مرقه، المهم غادي نجربوا. خدينا المرقه والعيش والعدس، وديك المريقه البنات طيبة فيها دايرين فيها المساخن. قلنا الله الخبز والمريقه بسميتو كتاكلي بحال كتاكلي في الرفيسه. المهم عجباتنا، بقينا كناكلو هم طيبينها بالمساخن وبدوك البهارات ديالهم ومجهدين. عرفتي البنات ما جينا فين ندورو في البرج ناخذ داكشي اللي بغينا، وصلينا المغرب والحق العشاء. صافي هو يطيح ليا ال tension، كنت غادي نغيب غادي نطيح. كنت كنقول كون طرا ليا هكايا في وسط الحرم وكان عامر نطيح. عجب الله حتى ما بديت نحس، حتى بدينا كنصليو في العشاء وطلعنا وصلنا للفندق. حتى الله اللي عالم بيا، بقيت كنرد وانا كنرد زعما في الذاكرة ديالي كنتفكر، وانا تفكرت باللي ديك المريقه اللي عجباتنا وجاتنا بحال رفيسه مغربية فيها المساخن بزاف. المهم الحمد لله نعسنا وفقنا بخير وعلى خير. هنا البنات راه سالينا العمرة ديالنا ودرنا الصفا والمروة. هاد البلايصه هادي كيطوفوا فيها الفوق قريبه للصفا والمروة. طلعنا منها وخدينا هاد اللقطات هادو الجميلة البنات، كتبان لك مكة كاملة وتيبانوا لك الناس كلهم اللي لتحت. الله يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال يا ربي. دائما البنات انا دعيت معكم كاملين المشاهدين كاملين، اي واحد كيشاهدني يا ربي، اي واحد كيتمنى يزور هذا المقام هذا يا ربي تسهل عليه ويا ربي تيسر ليه يا سيدي ربي الكريم. هادشي اللي غنطلب لكم البنات، وانتم طلبوا ادعيو معايا، طلبوا معايا نتوما، ادعيو البنات معايا ربي ييسر ليا اموري يا البنات. شحال من حاجة عندي معكسه يا ربي تسهل يا ربي. هنايا البنات طلعنا الماكلة معنا للفندق. صافي ما قدرناش، قلنا راه نطلعوا معنا الماكلة، وحتى قررنا نسالي ونمشي، وعاد لقينا الدجاجة البنات في الشوايه بحال الشكل اللي عندنا هنايا في المغرب. والمهم كلينا الروز وكلينا داكشي اللي قسم الله، جبنا ال dessert المهايه سويله عفوا العنب، ياغورت، الدجاج محمر، شلاضه وشوية ديال الماندارين. والعيش كما القاعدة. صافي كلينا في الفندق وجمعنا الروينه. هنا ما كاين لا غسيل الماعن لا والو، غير كول والبلاستيكه لبسناها للطابله. صافي وجمعنا ديك السلوفان كامل وحنا كلشي. هنايا البنات غادي النهار اللي بغينا نخرجوا فيه نجيو بحالنا. صافي تفكرت شي حوايج بقاو خاصيني، وتفكرت واحد الصلايه بقات خاصاني، قلت غنخرج غير بالزربه نجيبها ونجي بالليل. البنات قلت لي اجي. صافي سالينا الغمره ديالنا، الله يتقبل. درنا المناسك ديالنا كاملة. ندير واحد الفيديو هنايا بقى عندنا تا هو كتذكار. هذا هو الفندق البنات، صنود الريان. شفتوا الحرم المكي راه قريبه البنات، كاينه هبطه، ولكن هي راه هبطه نازله بزاف، عرفتي كاع واخا تهبطي هكا على رجليك تجيك ساهله، ولكن الطلعة صعيبة، حيت حنا تنمشيو حتى لمسجد ام المؤمنين وكيرجعنا الطاكسي حتى للحرم، يعني بحال كناخذوا الحافلة ملي كنكونوا طالعين. صافي منظر جميل البنات، والحافلات ما شاء الله في هذا الشارع ما تيخواش من الحافلات. وهنايا قلت لي صافي صورني، ويشد لي على الصنداله ديال البلاستيك، قال لي المساند الرسمي هنايا في السعودية. البنات كتنفعك الصنداله ديال البلاستيك، كتبقاي لابساها اي بلاصة وصل فيها الوقت ديال الصلاة كتوضاي، كتجيك ساهله، ما كتبقايش تلبسي وتقاشر وتحطي. داكشي علاش كنهبط بها وكنطلع بها. صافي بحيث ما كنخرجش للتساره، يعني غير كنهبط كنقضي المناسك ديالي وكنطلعوا في الحافلة للفندق. وقلت نشارك معكم هاد اللقطة هذه الجميلة. وهنا العودة الى بلدي الحبيب، الله يتقبل يا ربي. عرفتي هنا الزوج ديالي تيقول لي غنرجعوا، صافي العام الجاي غنديروا الحج. ما سخاش، ما كيبغيش يطلع ليا البنات من الحرم المكي، تيبقى مرتاح تيعجبو الحال. الحمد لله على كل حال. صافي هنايا وصلنا المحطة ديال ال train البنات، عندهم رائعة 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 رائعة، فن البنات. واحد المحطة بحال شي مطار. البنات اللي مشاو داروا العمرة واللي ساكنين تما في السعودية راهم غيقولوا لكم كيفاش دايرة، غزاله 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 ما شاء الله. والنقا، النظافة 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 النظافة، الليل والنهار ما شاء الله. ذاك المقام الهلي يحرم شي واحد منه، يا ربي تيسر كل واحد، دائما تنقولها يا ربي تيسر لكل واحد يزور هذاك المقام. صافي البنات قطعنا في ال train وجلسنا تسنيناه في المحطة حتى جا، ما كياخدش الوقت بزاف. هنايا راه غير نص ساعة كتوصلي لجده، من مكة لجده نص ساعة، ومن المدينة لمكة جوج ديال السوايع البنات، بعيد الحال. وصلنا هنايا للمطار، خدينا الماء ديال زمزم، كتخلصي 5 ريال، كل معتمر عنده حق في 5 يطرو ديال الماء. وكنشوف الناس هنايا دوك البنغلاديش البنات واللي في افغانستان وبزاف د البلايص تمايا تيمشيو العائلة ما شاء الله كاملة. عرفتي واحد وحدين حاطين واحد الكروسه ديال الماء، ولكن ما شاء الله راه تيجيو 15 10، اللهم بارك. صافي خدينا هنايا حطينا ال bagage ديالنا، وزناه، الوزن اللي غنحطو في ال bagage والوزن اللي غيطلعو معنا للطياره. الشوانط الصغار كنطلعوهم معنا. ودائما الكواريوم، واحد المتتبعه ديالي قالت لي بكثرة ما كتحبي الحوت فين ما مشيتي كتلقايه، ولكن انا عجبني حيت تقريبا بحالو بحال ديال المول ديال عين الدياب ديالنا، غير هذاك ديال المول ديال عين الدياب كبير وهذا صغير شوية عليه. صافي بقينا في المطار كنتسناو. هذا هو ال train الصغير ورا البنات، فيه 5 ديال الدقائق. بحال عندنا حنا في المغرب ملي كتكون البوابة ما كتكونش الطيارة في البوابة كيديوك في الحافلة، هما دايرين هذا ال train صغير ورا البنات، ولكن ما تيوقفش غادي جاي بحال ال ascenseur، كتحلي الباب تيطلع كلشي دغيا تيتسد وكيمشي 5 ديال الدقائق ثاني وكيرجع وغادي جاي. المهم كلشي عندهم زوين ما شاء الله، دازت رحله زوينة، والله ينفعنا وينفعكم يا سيدي ربي بها. هنا طلعنا الطيارة حنا الاولين زرباني لقينا خاوية ولكن البنات ما شاء الله راه عامرة كلها، راه غير حنا طلعنا في الدفعة الاولى. صافي هنايا كنضحك معاه تنقول ليه نعم سيد الحاج، نعم سيد الحاج. ايوا غادي ندوزو هنايا تاني 6 ديال الساعات البنات، والليل كله حنا في ال train وفي المطار، وعاد وصلنا المطار محمد الخامس وشدينا الطريق وجينا هنا لقينا مرحبوا بينا، راه كيصليو على النبي، حطوا لينا الحليب والتمر، خدينا كاملين الحليب والتمر ولقيتهم طيبين ماكله مغربية ما شاء الله، وشربنا اتاي وحطوا لينا الحلوى وارتاحينا الحمد لله. واخيرا غنلقاهم دايرين ماكله مغربية، غيديروا كسكسو البنات. عرفتي عندي الفرحة، عندي العيد. هنايا غتفرق عليهم كاملين الحليب والتمر. صافي غادي نتغداو البنات داك الكسيكسو داكشي اللي قسم الله، وغادي نشربوا واحد البراد ديال اتاي من وراه مع شربوا كلاو الكسكسو باللبن، بقينا واحد شوية وشربوا اتاي وتكينا نعسنا البنات حتى ارتاحينا. عاد حليت معاهم الشوانط، وان شاء الله الفيديوهات الجاية غيكونوا زوينين، غنشارك معكم شنو درنا وشنو انا ما درت حتى حاجة هنايا، ولكن غادي تفرجوا معايا في الفيديوهات الجايين ان شاء الله وغادي تشوفوا كلشي. انا مدايرين كسيكسو باللحم، سقاو لينا واحد القصريه البنات، واحد القصريه دايزه الكلام ما شاء الله، اللهم بارك. اختي الصغيرة هي اللي فورات الكسكسو وجا غزال ما شاء الله، عجبوني دوك البصيلات اللي دارت من الفوق. قالت لك راه جاني الكسكسو مالح وزدت هذوك 3 البصيلات باش يلاه جا. انا كليت الكسكسو ما جانيش مالح. المهم هنايا البنات غنخليكم مع هاد اللقطات، وغادي نقول لكم الى اللقاء، الى الفيديو القادم ان شاء الله، وغادي نشاركوا معكم وغيكونوا الفيديوهات الجايين ان شاء الله زوينين البنات. والله يتقبل، والى اللقاء الى فيديو قادم.